برخصة القاضي ورخصة اللي قاعدين كلهم. السلام عليكم اغاتي. احنا بالنسبة لنا اليوم الدولة سادة علينا كل المنافذ. احنا ما نسكت مشايخ، نسكت على الظلم عيب علينا. احنا اولا الدولة اليوم سادة علينا كل الامور، قاطعة علينا الشاط، مسويته علينا برشم. البنزين، اسعار البنزين، الناس اكبر شيخ بهاي المشايخ قاعد يوقف في المحطة مال البنزين ما عنده 5000 دينار يفول سيارته. الدولة سادة كل المنافذ على الناس، حتى التعليم ظالمته، حتى التعليم ظالمته، الزراعة دمرتها، الدولة انهت المواطن، هذا الشعب الوسط كله ماكو، كل اللي قاعدين يسمعون فيه، اقسم لكم بذات الله، اولا الطالب تقليل اسعار الوقود، ما عليه، افتح لي السماعة. لا افتح السماعة، انا بالنسبة لي انا اتكلم من واسط كلمة، انا اتكلم مؤتمر عشائري ولازم عشائرنا وناسنا احنا واقفين، احنا العشائر واقفين، احنا مصدين لكل مهمة، احنا العشائر واسط مصدين لكل مهمة. انا شملي، انا شملي.